ضروره. ايوا اش نديرو الفلاحه، هادشي اللي عطا الله. الحمد لله. ماشي عام ضرورة الفلاحه، واكل العصا في المكور. ما جامعين الشاف. بقات 7 دراهم لا والو. والو. عطي المواطن ياكل، دابا راه العواشر هذه. 4 دراهم. بسم الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم الخميس 13 فبراير. الحمد لله، اليوم تيكون إقبال كبير على الخضرة ديال الكسكسو. اليوم الخميس إن شاء الله كاين واحد الخير كثير ديال الخضر والفواكه، وهذه نعمة نحمد عليها الله تعالى، خصوصا وحنا مقبلين في هذه الأيام الأخيرة على الشهر ديال رمضان الكريم. فإن شاء الله اليوم غنتعرفوا على الأثمنة ديال الخضرة ديال الكسكسو وكذلك الخضرة العطرية ديال أكادير. فخليكم معنا حتى آخر الفيديو. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا like الإخوان، واللي مازال ما اشترك معنا في القناة فالمرجو الاشتراك. فرجة ممتعة. اعطي يا سيدي، بسم الله، انا سير اخوان. انا استنشاق. اللهم يسر. لا عاد غنسول شحال؟ 150، 150. كاينه مولات 5 دراهم، كاينه مولات 130. كل حاجة والثمن ديالها على حسب الحجم ديالها. المليح راه معروف 150. اللهم يسر اخويا. الخيرات موجودة الحمد لله في السوق ديال مكناس، القرعة موجودة كي تنشوفوا، تبارك الله، خيرات تبارك الله. ابو عبد الله مول القرعه، اللهم يسر. فكي تنشوفوا الحمد لله ولله الحمد، السوق فهو عامر اليوم بالخضره ديال الكسكسو بجميع الاصناف ديالها، سواء المكور، اللفت بجميع الاصناف ديالو، خيزو. هذه اللفت الصفراء هي اللي غالية اليوم، دايرة 5 دراهم. اما باقي الانواع ديال اللفت فهي راه موجودة الحمد لله، 2 دراهم ونص المزوقه هذه او الطويلة البيضاء او ال violet. الحمد لله موجود الخير هاد النهار هذا. خيزو ما بغى حتى شي واحد اليوم، داير 30 ريال، 2 دراهم، ما بين درهم ونص حتى 2 دراهم، وما بغى حتى شي واحد. خيزو موجود بواحد الكسرة كبيره، سواء هذا الكيلو او ديال القباطي. المكور داير 1000 ريال، 800 ريال الخنشه. القرعة دايرة هي اللي غالية شوية في الخضرة ديال الكسكسو، راه دايرة 6 ديال الدراهم هاد النهار، 6 دراهم ونص القرعة هذه ديال المهايه. وكاين القرعة ديال اكادير. هذه النعم الحمد عليها الله تعالى، هو الخير موجود والاثمنه راه مناسبة كي تنشوفوا الخير تبارك الله. خيزو موجود في الخناشي، اللفت في الخناشي وفي الصنادق الثمن ديالها رخيص، 2 دراهم ونص حتى 2 دراهم. واللفت الصفراء راه هي اللي غالية، دايرة 5 دراهم. هاني هشام. والحمد لله اخويا. شي مزيان. راك محن اخويا. واش ديال؟ يا ودي ديما مع المكور اخويا. ديما المكور. اللهم يسر. ديما السير مكور. واش اللي داير الثمن؟ ثمن 50 درهم. 50 درهم للشبكه. 50 درهم. والشبكة فيها 36 كيلو. 36، 37. يعني بمعدل درهم ونص للكيلو. 50 درهم، 40 درهم. اللهم يسر. هادشي اللي كاين 40 درهم كاين. الناس مساكن مضروره. ايوا اش نديرو الفلاحه، هادشي اللي عطا الله. الحمد لله. ما عندنا ما نديرو ليهم. راه مضرورين مساكن بس السوم. ماشي عام ضرورة الفلاحه، واكل العصا في المكور. ما جامعين حتى فلوسهم مساكن. ملي كانوا كياكلوا الفلوس. والله يعك تاكل جنابك. ما نقول شحال ياكلوا دابا؟ ملي كانوا كياكلوا وراه عراهم كان هادو. جنابك تاكل مع الفلوس ديال المكناس كلها الدواء. ولا الفلاح مساكن كيبيعوا. والله الا حيتوا لا عريس المكناس. صور ب 40 درهم، اش يصور فيه الفلاح وفي ال marché. وفي ال marché الناس كتبيع. 36 صافي، كنا غندورها غير ب 36. قبطه ب 50 ريال. بقيتي ما تهز. oui، هذه ب2 دراهم ونص. الحمد لله الخير موجود. كان معايا سعيد. لا الحمد لله الخيرات راه موجودة في السوق. ها اللفت عاوتاني 2 دراهم. هنا ب2 دراهم. 2 دراهم اللفت. مليحة وقابوطه. بحال بحال، ثمن واحد. كان violet، كان violet. تعجبنيش ما التلفازه. قلنا عليها 2 دراهم القديم عندي. يا دير 2 دراهم باش. قناريه 2 دراهم. الحمد لله، الخيرات موجوده. فاحنا في المكان المخصص للقزبر المعدنوس، بعد ما جات واحد الطلبات متكررة للناس سولينا القزبر المعدنوس. خير موجود الحمد لله. كي تنشوفوا قزبر المعدنوس رخيص بواحد الشكل كبير، كاينه 6 ريال، كاينه 8 ريال، كاينه 10 ريال القبطه، سواء في القزبر او في المعدنوس. القزبر المعدنوس راهم رخاص، قلنا ما بين 30 فرانك، 40 فرانك، حتى 50 فرانك. الفون السنابل عاوتاني ها كرسيف صافي مول الملعبه. ياك امريكا. امريكا العام الجاي غنبيع الفون. العام الجاي غنمشي للحبس. انا جاي. يا جوج. شحال باش نبي؟ 4 دراهم. لا، هو 8 ريال، ما بقات 6 دراهم، ما بقات لا 7 دراهم لا والو. والو. عطي المواطن ياكل دابا، راه العواشر هذه. 4 دراهم. 4 دراهم. انت ما طاحتش الفول راه 4 دراهم ماشي. ما طاحتش. ما طاحتش، راه الفول ما يجيش 4 دراهم. 90 ريال عندك يكذب عليك. ولكن الله من هذا منكر. اللهم هذا منكر. جوده والله. الله. الله خيار المركه الكحله. انا هكذا. والفن. هذا هاك من الاول هو راه من كذا قلت اعطيه. مولانا يا ولاد تراب. اعطيه يا سيدي، بسم الله، انا سير اخويا. انا السي الشيخ. سير ها عزيز حتى هو. ها هو. هو. سير. هذا جاي من خرزوزه من عند القاصره. سير. فشفنا القرعة ديال المهايه وديال النواحي المكناس. هذه القرعة ديال اكادير دايرة 6 دراهم ونص. فقلنا القرعة الخضراء هي اللي غالية في الخضرة ديال الكسكسو هذا النهار هذا. هذيك 3200، هذه 4200، وهذه 3400، هذه اللي ما عندهاش النباته. هذا ال cerise. هذيك ال cerise 4200، هذه ما عندهاش النباته. كل شيء غالي. كلشي غالي والسولك والو. اوكي الله. الحمد لله. ال cerise 4200. فبالنسبه للعطريه ديال اكادير فراها وصلت الارقام قياسية صراحه. الثمن زاد في اكادير عند الفلاحه. الروكسي هذه راها دارت 12 درهم. الجرده كي تنشوفوا سلعه مليحه، ولكن الروكسي راها كيغليوها الفلاحة هي والكابي. كل ما تيقرب رمضان يدخل تيغليو الروكسي والكابي والفلفله، تيغليوهم حيت كيكون عليهم الاقبال كبير من طرف المغاربه، فكيغليوهم بزاف صراحة. الكابي 140 ريال، 7 ديال الدراهم، والفلفلة الخضراء 7 ديال الدراهم. كي تنشوفوا هذه 7 ديال الدراهم، والفلفلة الحمراء الكابي 7 ديال الدراهم، والروكسي راه 12 درهم. صراحة راها غاليين بزاف، ولكن الغلا راه في أكادير، ماشي عند البياع والشراية في مكناس 10 ريال وانت تجمع. أو في شي آخر ديال شي مدينة أخرى. المهم الغلا راه في المنبع، الأثمنة مرتفعة في أكادير. هذه الهيلدا أو الكريني أو الماجطو، نوع من أنواع ديال اللوبيا، الثمن ديالها 5 ديال الدراهم حتى ل4 دراهم ونص. هذه هيلدا مليحة طرية، وتا هي عندها العشاق ديالها. بالنسبة للوبيا، اللوبيا راها غالية بزاف صراحة، غالية وقد يشد l'emballage. أما المليحة راه كيديها l'usine ب 30 درهم، هذه راها دايرة 16 درهم. هذا غير déchet l'emballage ولكن نقي، داير 16 درهم. اللوبيا l'haricot 16 درهم. بالنسبة للحارة أو الهندية أو الهانيبارو، كل واحد كي تيسميها، غالية حتى هي 13 درهم. هذه نوع من الأنواع ديال الحارة وحارة بزاف صراحة. كنشوفوا تبارك الله الخناشي ديال خيزو، قلنا خيزو راه ما بغى حتى واحد اليوم. كنشوفوا ال stockage تبارك الله خيزو. البصله ديال كيكو، بصله مليحة والثمن راه بدات كيتزاد شوية بشويه، 4 ديال الدراهم. وفعلا ديك المعلومات اللي جاتنا على البصله ديال كيكو بان كيرشوها الفلاحين. او البياعه والشرايه بواحد النوع ديال المبيدات اللي هو مبيد مسرطن ديال ال coffrage. فعلا معلومات صحيحه، فما نكرهوش وحبذا لو ان هاد البياعه والشرايه والفلاحين الكبار، هاد النوع هذا كيديروه غير الفلاحين الكبار، انهم يكتفيو فقط بالحجر وبالتبن والميكا، وراه البصله كتخزن ما تيوقع لها والو. طلبوا الله السلامة للجميع. يلا السلام عليكم. كي داير السوق سعيد؟ واخويا شي شوية كلشي غلا، الله يجزيك كلشي غالي، الخير. كلشي غالي اخويا. كلشي غالي، الخضرة ديك السكسو فينا هاد النهار بركة علينا اخويا. صافي غير كسكسو. الخضرة دارت من 6 دراهم ل 5 دراهم. اللهم يسر. النافل الله يحفظك اخويا. 4 ديال الدراهم النافل اللي السوق ديالو تراجع نوعا ما، الثمن ديالو 4 ديال الدراهم، كاين 4 دراهم ونص، وكاين ديال بني ملال حتى هو داير 4 دراهم، 3 دراهم ونص. هذا النافل ديال الغرب، الماكلة والحلاوه والماء. بالنسبة للبنان، البنان حتى هو تزاد 10 ديال الدراهم، البنان حتى هو تزاد ملي تيقرب رمضان حتى هو تيغلى 10 ديال الدراهم.